السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم محمد حدايدي ومع الإصدار الأحدث من شركة عبير، وهو الإصدار الثاني الإكس 6، إصدار من المكنسة. سبق واستعرضت معاكم الموديل اللي قبل هذا، بتلاقيه الآن ظاهر عندك بالأعلى. هذا الموديل الأحدث عندهم أيضا في مميزات كثير. من أهم مميزاته هو كاميرا الليدار أو مستشعر الليدار. مستشعر الليدار وظيفته إنه يميز الأشياء اللي بتكون محطوطة، كابلات الكهرباء، الجزم الكهرامة، الأشياء هذه أثناء تجوله في الكنس أو المسح. المكنسة تعمل بقوة 4500 باسكال، البطارية المدمجة فيها 2600 ملي أمبير. تقدر تستخدمها عن طريق الريموت كنترول أو عن طريق الواي فاي، عن طريق التطبيق الخاص فيها، وتضيفها مع المكانس اللي من نفس الشركة. الآن خلينا نتعرف على محتويات الصندوق. رابط الشراء من علي اكسبريس بتلاقيه بصندوق الوصف أسفل الفيديو. وبلاش أطول عليكم، خلينا نبدأ الفيديو مع بعض. طيب يا اخوان، نبدأ ونقول بسم الله. هذه هي العلبة، يعني لو اشتريتها حتكون عندك بهذا الشكل، وبداخلها كافة المحتويات المكنسة وكافة أغراضها. خلينا الآن نطلعها من برا الصندوق، وإن شاء الله نستعرض قطعة قطعة ونتعرف عليها بالتفصيل. طيب يا اخوان، عندنا في البداية بكل تأكيد هذه هي المكنسة، وإن شاء الله حنتعرف عليها لاحقا. بس خلينا في البداية نشوف الأغراض الأخرى، لأنه المكنسة فيها كل شيء. هذا الريموت كنترول، فزي ما ذكرت في بداية الفيديو تقدر تتحكم عن طريق الريموت كنترول أو حتى عن طريق التطبيق أو بالواي فاي. بعدها عندنا قاعدة الشحن اللي من خلالها بيتم شحن نفس المكنسة، بالإضافة إلى فيش الشحن بيجي ثلاثي، لأنه مطلوبة للمملكة العربية السعودية على حسب الشروط، وتختلف من دولة إلى أخرى. عندنا كذلك ممسحة إضافية غير اللي موجودة وراكبة في نفس المكنسة، يعني عندك ممسحتين، تغسل واحدة وبعدها تركب الثانية. هذا الخزان الخاص بتجميع الغبار، أما اللي راكب عليها هو الخاص بالموية، واللي حنتعرف أيضا عليه لاحقا. كذلك بداخل نفس الخزان الخاص بالغبار حتلاقي فلتر بالداخل، وهذا الغطاء بيكون بالخارج اللي بيخش من خلاله الغبار. هذا هو الفلتر. تقدر طبعا تنظفه سواء بالطريق الفرشة أو حتى تنظفه تغسله يعني بالموية عادي. عندنا كذلك 4 فرش سفلية، طبعا 2، واحد يمين واحد يسار، واثنين إضافية لو خرب لا سمح الله. وهذه هي الفرشة اللي من خلالها بتمسح نفس المكنسة، يعني تنظف المكنسة من خلال هذه الفرشة الصغيرة. وأخيرا عندنا كتيب لدليل المستخدم. طيب في البداية حنشيل كافة اللصقات، وهذه أي استيكرات موجودة على نفس المكنسة حنبدأ نشيلها عشان نبدأ في استخدام المكنسة. طيب يا اخوان، خلينا نتعرف على المكنسة. عندنا زر التشغيل، وعندنا زر الرجوع الى الهوم اللي هو علامة البيت، يعني تقدر تضغطه في اي وقت وبترجع الى منصة الشحن. عندنا كذلك هنا هو ازرار التشغيل او الايقاف النهائي لنفس المكنسة، وتقدر تشحن المكنسة ايضا مباشرة بدون الشاحن من هذه الحديدتين اللي بيتم شحن المكنسة لو كانت على الشاحن، غير المنفذ اللي شفناه قبل شوي. عندنا كفرين في نفس المكنسة، واحد على اليمين وواحد على اليسار. الفرش أيضا كذلك عليها حرف ال للليفت والR للرايت، واحد لليمين واحد لليسار، وبيصير عندك 2 احتياطية. لا خربت هذه لا سمح الله وانقطعت أو خربت، فتقدر تركبها بهذه السهولة. عبارة عن كبس فقط، حطها واكبسها. هذا المكان اللي بيلم معاك الشعر، الخيوط، الحبال، أي شيء بيتلم موجود حتلاقيه هنا، فتقدر تنظفه بكل سهولة عن طريق هذه الفرشة. تقدر تطلع كل شيء أو حتى بأصابعك يعني، وتقدر تغسلها هي نفسها وبترجعها جديدة زي ما كانت بدون أي إشكالية، وبعدها بترجع تحطها في نفس المكان الخاص فيها. وأيضا الغطاء حقها كبس فقط تحطه وتكبسه عليه. هذا هو خزان المياه، يعني يتسع لحد تقريبا 300 ملي لتر من المويه. اما خزان الغبار فدبل تقريبا 600 وشويه. فكل اللي عليك فقط انك تخرجه بهذا الشكل، تعبي مويه من خلال اللي هو الفتحه هذه، يعني بلاستيكه تخرجها وتعبي المويه فيها. في حاله انك تبغى مسح يعني غسيل ومسح، اما في حالة انك تبغى كنس فحيكون استخدام الخزان الاخر اللي بدون المنشفة اللي بتكون معه. بتركبها ايضا بكل سهولة بهذا الشكل خلاص، وتبدأ بعدها تأمرها بالكنس. اما اللي معاه منشفة هو اللي حيكون خاص بالمسح. هذا هو القماشية، تقدر تشيلها يعني تلصق في اي وقت، يعني حتى لو غسلت هذه المنشفة ترجع تلصقها. وهذه هي الإضافية. طيب يا شباب، الآن عبينا خزان الموية بالموية تقريبا يعني كامل إلا،
والآن بنركبها في المكنسة عادي جدا. هذا الشكل حنركبها والآن نحطها على الشاحن لأول مرة، وحنشوف كيف اعدادات الواي فاي. طيب يا اخوان، هذا هو التطبيق الخاص فيها، طبعا ينزل على اجهزه الاي او اس لاجهزه الايفون واجهزه الاندرويد، اسمه وي باك. لاحظ معايا هذه هي المكنسه الموديل السابق موجوده عندي في التطبيق حاليا وجالسه تشحن، ومن هنا حنقدر نضيف اللي هي المكنسه الجديده عن طريق مسح الباركود اللي بيكون موجود على نفس المكنسه بالجنب. بهذا الشكل بيتم التقاط الباركود. الآن بيظهر لك شبكة الواي فاي اللي انت شابك عليها جوالك حاليا. كل اللي عليك تسويه انك فقط تحط كلمة المرور الخاصة بالواي فاي وبعدها نيكست. الآن خلال هذه العملية هو بيعمل ارتباط او اقتران بين المكنسة وشبكة الواي فاي اللي عندك عشان تقدر تتحكم من خلال التطبيق الخاص فيها عن طريق جوالك، سواء كنت داخل البيت او خارج البيت او حتى في اي بلد اخر. طول ما المكنسة مشبوكة على شبكة الواي فاي فتقدر تتحكم فيها من خلال التطبيق. الآن خلاص ما عاد بقي إلا شوية ويبتدي معانا الاقتران. خلاص الآن أصبحت متصلة بشبكة الواي فاي اللي موجودة عندي بالبيت. كل اللي بسويه الآن أنا بضغط كونفيرم تأكيد، وأصبحت ظاهرة عندي داخل التطبيق بالإضافة أو بجانب المكنسة القديمة. أصبح عندي الآن مكنستين، كل واحدة مبين لك إيش كمية الشحن الخاصة فيها، جالسة تشحن أو لا، كم نسبة الشحن. والآن بندخل على التطبيق. الآن ظاهر إنه فيها تحديث، طالبة مني إني أحدثها، نازل لها سوفت وير جديد. فكل اللي علي بسويه إني بضغط فقط أبديت، وهنا بيكون مبين لي يعني معلومات جدا كثير حنتعرف عليها ان شاء الله لاحقا. كل مطلوب منك الان انك تضغط على ابديت وبتنتظر لحد ما يكتمل عملية التحديث بالكامل. الان خلاص اكتملت عملية التحديث بالكامل وتم تثبيت التحديث على المكنسة. الان بضغط على فينيش ونبدأ خلاص الان بعملية المسح لأول مرة لاني حطيت خزان الموية. فالان نسبة الشحن يعني تكفينا بالراحة 65%، هي فقط تجربة سريعة. عندك مبدئيا البيانات اللي موجودة، هذه هي المساحة الفاضية. المربعات الصغيرة بتكون طبعا مخططة بالكامل بعد عملية الكنس لأول مرة، الآن فاضية لأنه لسه ما فيها ولا شيء. عندنا في البداية ستارت كلين، وهذه اللي بدأت عملية المسح. وعندنا كلين مود اللي هي أنماط أو أشكال طريقة الكنس أو المسح. وبعدها حنلاقي عندنا تشارج اللي هي الرجوع إلى منصة الشحن في أي وقت. ولو ضغطنا على مور حنلاقي أشياء جدا كثير. تقدر تخصص منطقة معينة فقط هي اللي تقوم بمسحها أو كنسها عن طريق رسم مثلا مربع أو مستطيل داخل الغرفة. تقدر أيضا تمنعها من مكان معين ما تكنسه. فالآن خلاص حطينا شوية أوساخ على الأرض وقلت لها أبدأي مسحي. فطبعا كل اللي حتسويه الآن إنها بتنزل موية أثناء ما هي جالسة تمشي، وفي نفس الوقت جالسة تشفط الأوساخ. طبعا تقدر تتحكم في كمية الموية، يعني عندك اللي هو فيرست سبيد وعندك اللي هو السرعة الثانية والسرعة الثالثة. فحطيت أنا أقوى شيء، فخلينا نشفطها. طبعا هذا اللي مرمي في الأرض بن محروق. فالآن هي كل اللي عليها بتسويه إنها زي ما قلت لك بتنزل الموية، بتشفط الأوساخ لو المكان هذا سيراميك أو باركيه أو بلاط. ولكن لو كان في نفس المكان مثلا موكيت أو سجاد فبتطلع عليه ولكن ما بتنزل لك أي موية وقتها، يعني بتكمل كنس عادي ولكن بدون تنزيل الموية. حيكون الموية فقط خلال اللي هو السيراميك أو الباركيه أو البلاط. لاحظ معايا الآن بدأت ترسم الخطوط اللي هي ماشية فيها. بعد ما تكتمل الغرفة كاملة حيصير عندك مربع كامل ومخطط بالكامل، فتقدر وقتها تحدد مكان معين أو تمنع مكان معين إنها تمر عليه المكنسة. فهي جالسة الآن تمسح. لاحظ معايا أثار الموية أثناء مشيها، وبتطلع عادي على الموكيت وبتكمل كنس بدون أي مشاكل. لاحظ معايا الآن بعض البيانات هنا مشيت مثلا 5 متر مربع، البطارية متبقي فيها 60%. وهنا مبين لي انه كم دقيقة اشتغلت، دقيقتين، الان اصبحت 3 دقائق. وهذه المساحة اللي هي اشتغلت عليها بكافة الخطوط. ننتظر لحد ما تكتمل بالكامل، وبعدها حيكون عارفين اول الغرفة من اخرها من خلال نفس التطبيق، ونقدر وقتها نتحكم بكافة الاشياء داخل الغرفة. طبعا في اي وقت اقدر اقول لها ستوب اللي هو ايقاف، وبعدها مباشرة بضغط على تشارج عشان ترجع الى منصة الشحن او ترجع الى بيتها. فخلينا نشوف كيفية رجوعها الآن
خلاص هي على مشارف الرجوع إلى بيتها. طبعا المقطع هذا مسرع واللي هي بتاخذ وقت، يعني تقريبا دقيقة إلى دقيقتين. الآن خلينا نشوف مع بعض كيفية التنظيف. يعني أنا ما خليتها تكمل كنس كامل، ولكن كده حيكون الشكل مع الأوساخ. طبعا هذا بن عشان كده لصق زيادة. طبعا نخرج هذه بكل سهولة، زي ما قلت لك في بداية الفيديو، مغناطيس تقدر تلصقه بأي وقت حتى بعد غسيلها. ممكن لو انت مستعجل على الثانية تحطها عبال ما تغسل مثلا هذه وترجعها زي ما كانت. هنا بداخل الخزان الخاص بالأوساخ مع الموية، فتقدر تنظفه أيضا بكل سهولة عن طريق هذه الفرشة، أو يعني كيف ما تنظفه إلى سلة المهملات، وبعدها ترجعوه زي ما كان وتبدأ الكنس والمسح من جديد. طيب يا اخوان، هذه كانت احد المكانس اللي استعرضتها عندي بالقناة، اللي هي قليلة الثمن، اللي هي تقريبا اقل من 1000 ريال، حول 800 ريال، شحن مجاني، ضمان 3 سنوات. رابط الشراء من علي اكسبريس بتلاقيه بصندوق الوصف اسفل الفيديو. وتختلف بكل تأكيد المكانس، كل ما غليت حتكون من شركات افضل وحتكون ادائها افضل. هذه لو انت حابب تعيش تجربة المكانس هذه الروبوتية وتشوف كيف ادائها وكيف استخداماتها، فممكن انك تقتني هذه المكنسة. وبكذا اكون وصلت معاكم الى نهاية الفيديو. ان شاء الله اكون افدتكم بمعلومة بسيطة. يعطيكم الف عافية. لا تنسونا من لايك وسبسكرايب في القناة، وفي امان الله.